لك عامر، كله من وراك، بسببك هيك صار بيه. شكو شبيك تصيح؟ شكو الصاير؟ الصاير؟ لك هاي البطاقة مال الدخولية اشتريتها 100,000، وأنا من البارحة لليوم هنا، وأنت القنعتني وقلت لي امشي نروح للبصرة نشوف النهائي هناك، وقلت لك لا العراقيين ما يصير براسهم خير أبد، وقلت لي لا يابا هاي تختلف، العالم كله يحكي بيها، التنظيم فشي، لك والله العراقيين ما صير لهم شارة، لك حرامية، لك هاي الحكومة ما تتغير لو بعد 2000 سنة، ولو مو أنت تقنعني ما أجي. لك هاي 100,000 اللي اعطيتها اني حرامات، لو مشتري لي بيها شيء احسن لي، وتعبان وكراوي ورايح من بغداد للبصره وصار لي يومين هناك، وهسه يقولون الملعب مقبط. اخ العراق ايش وقت يصير براسه خير؟ ما ادري ما ادري ما ادري. على كيفك بس اهدأ، ترى هذا صار سوء فهم ولذب كل شيء براس الحكومة، صدقني هذا اللي صار سبب الناس الحرامية التجار والبعض من عندهم اللي استغلوا هذا الوضع. يا بد روح بعدك لحد هسه تدافع عليهم، لك انت صدق بطران. لك بابا اصحى، العراق انتهى، خرب، ما صير لك تشاره بعد.